باش نصيبو كنابي غنحتاجو 3 ديال لي باليت. اول حاجه غنحكو لي باليت مزيان، وباليت وحده ما غنقيسوهاش، غنخدمو غير على 2 ديال لي باليت. غنقطعو باليت الاولى على شكل او باش تجيني سهله. غنطراسي الخط هو الاول، دونك ها هو الخط الاول دونك اللي غنقطع بالمنشار، وها هو الخط الثاني. دونك غنستعمل المنشار ديال الضوء وغنقطع على طول الخط. نقلبها ونطراسي في الجهه الاخرى. اذا هنا غنطراسي 5 ديال الخطوط، اذا ها هو الخط الاول، الثاني والثالث والرابع دونك اون فاس معاهم، وبقى لينا الخامس هو هذا. اذا من بعد غنقطعهم. دونك بعد ما قطعت ها النتيجه اللي غنحصل عليها. الوغ هذا الجزء هو الطبقه الاولى، اذا هي الاولى غتحط، وداك الطرف الاخر هو الظهر ديال الكنابي. قرقر الوغ نفس الشيء درناه الباليت الثانيه وحصلنا على 3 ديال الطبقات، اذا الاولى الثانيه والثالثه. ندوزو الان للظهر. بالنسبه للظهر غنقطعو منه واحد الطرف دونك باش ما يجيش عالي، دابا ما بقى لينا غير نصبغوهم. دونك غنحتاجو 3 ديال الحكاك ديال 1 كيلوغرام، وغنزيدو على الصباغه شويه ديال الماء عاد نصبغو. بعد ما نشفات الصباغه غنجمعوا الاجزاء بالكولا. اللصقه غنديروها في هذا الجزء الاول، والقنت اللي قدامه حتى هو، والقنت الاخراني كاع حتى هو غنديروا فيه اللصقه. بعد ما حطينا الباليت الثانيه اللي ما كنا درنا فيها حتى شي تغيير، غير صبغناها بنفس الطريقه حتى هي غنديروا فيها اللصقه. اذا غنديروها في القناه ب4، غير داك الاخراني على الطول ديالو تنديروا فيه اللصقه، وندوزو للقنت الرابع. اذا حنا دابا حطينا الجزء الثالث ديال الباليت، ودابا ما بقى لينا غير الظهر.
اذا بعد ما حطيناه غنديروا ليه اللصقه حتى هو في الجناب في القناه. وغنثبتوه من اللور بمسامر. غنثبتو الظهر بالمسامر مع هذاك الطبقه الثانيه ديال الباليط. غنستعملوا جوج مسامر. اذا ها هما المسامر دقيناهم، من بعد غنصبغوا فوق منهم. الان بقات لينا واحد لو كوب اللي غنديروا الوسط، اللي غيكون بحالو بحال لي كوب الاخرين. غنعبروا و اما نفس الطروفه نستعملوهم، او الا كان عندنا شي طرف ديال العود قد داك العبار نقدروا نستعملوه بسهوله. اذا ما بقى لنا دابا غير نلصقوا هاد الاجزاء. دابا من بعد ما صبغناه ثبتناه باللصقه مع الكنابي. اذا درناه الوسط. ها هي النتيجه النهائيه. الا عجبكم الفيديو تابوناو باش يوصلكم الجديد.